السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا غادي نبداو نطرقوا لواحد كوطي واحد اخر نتاع بي اش بي من غير لي فونكسيون، نمشيو لما يصطلح عليه ب لي سوبر فاريابل او لي سوبر جلوبال. هما سو سون دي فاريابل اللي عندهم واحد لو فونكسيونمون شي شويه نقدروا نقولوا كبير، شي شويه قوي. تقريبا كاين هادو سون دي سوبر فاريابل اللي كيبديو تقريبا كلهم بعلامات دولار، لو سيني دولار. عندنا هذا جلوبال سيرفر. بون جو بونس كنا ديجا شرت لهذا جلوبال جو بونس. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لي فاريابل get و لي فاريابل post. ابري غادي نشوفوا لي سيسيون لي كوكيز الى غير ذلك. شنو هي اون فاريابل get؟ فاش كنستعملوها هي لو فونكسيون ديال الفونكسيونمون ديالها كيكون 100% مع لي فورمولير. كيكون بون ماشي 100%، نقدر نقول حتى 90% مع لي فورمولير، و حيت كنستعمل في دي تروك في لادريساج في لي ليان. بون غادي نكتشفوا هادشي دابا ونعرفوا الفرق بينها وبين بوست، لا فاريابل بوست. دونك اول وحده نبداو بها هي الجيت. باش غادي نبدا نشرح لكم هاد الجيت هي مثلا بلا ريشيرش جوجل. اون فوا كنريشيرشي في جوجل كتخرج لي واحد لو لين العادي هو هذا، ابتداء من علامة الاستفهام كيبديو لي فاريابل جيت. مثلا لاحظوا معايا عندي علامة استفهام، ابخي عندي موراها واحد الحرف. هذا الحرف يقدر يكون حرف ولا كلمة، موراه كيكون تساوي وموراه شي حاجة. ياك خليونا دابا غير حتى لهنا هادشي كامل غادي نسيبريمي. لاحظوا معايا مزيان في هاد لو لين، ها هو لو لين العادي ياك. ابخي علامة تعجب بلوتو علامة استفهام، هنا قلنا يقدر يكون حرف ولا كلمة، وهنا تساوي شي حاجة، تساوي عاوتاني حرف كلمة اولا رقم. هادي باش كتفكركم شي حاجة تساوي شي حاجة بلي فاريابل. اون فاريابل اللي كتساوي ان كونتوني. مزيان دابا هاد لو كونتوني مستوكي في هاد لا فاريابل، هادي سي اون فاريابل. على سبيل المثال الا مشينا للسيت ديالنا نقدروا نكتبوا اي حاجه من مور علامه تعجب علامه استفهام باردون. اون فوا كنديروا علامه الاستفهام كنكتبوا واحد التسميه تساوي واحد الحاجه، كندير اونطري. هنا ما كيخرج لي والو حيت ما مخدمهاش. مثلا غادي ناخذ هاد التخربيقه هذه اللي درتها هنايا. شنو غادي ندير؟ غادي نقول له ايكو هاد جيت هي اللي كتجيب لي هادوك لي بارامتر. هادو سو سون دي بارامتر ياك اللي كاينين في لو لين ديالي. دابا انا بغيت نجيب هاد لو بارامتر الاول. كيفاش غادي نجيبو؟ كيخرج لي سو فورم دو طابلو. الا بغينا نديرو غير، خلينا دابا بشي ايكو، نديرو دابا غير print r نتاع لا فاريابل get. شوفوا معايا مزيان، خرج لي سو فورم دو array. ها هو شنو بغيت انا، ها هو لو كونتوني ديالو. لاحظوا معايا قبيله في جوجل، سور جوجل كانت مازال كاينه واحد بون مشات، كانت كاينه واحد علامه اند، عاوتاني واحد لا فاريابل تساوي واحد لو كونتوني. نقدر نطبقها عندي. كاين واحد لا فاريابل اند ياك، كنديرو اند، كنديرو واحد لا فاريابل تقدر تكون اي حاجه، واحد لو كونتوني. فوالا ها لا فاريابل الاولى ها الكونتوني ديالو، ها الثانيه ها لو كونتوني ديالها. سي بون صافي. دابا نورمالمون خصكم تكونوا فهمتوا كلشي. دابا هذا سي ان اري، بغينا نجيبو شي كونتوني سبيسيفيك من هاد لا فاريابل get. شنو كنستعمل؟
فوالا المعقوفات كندير فيه مثلا شنو بغيت. انا بغيت نبين غير هذيك لا فاريابل 23. لاندكس بون هنا لاندكس 23 هنا خرج لي بالسميه عادي. غادي ندير مثلا اكتواليزي. شنو غادي يخرج لي؟ هاد زفزف التخربيقه اللي درت. مثلا غادي نكتب هنا سميتي جلال، فوالا جلال كاع سميتي كامله بلا سباس. فوالا اي حاجه نكتبها هنايا تخرج لي هنايا عادي جدا. بغيت ندير نعيط هذيك الاولى اللي كان سميتها فزفزف غادي ندير لها هكا عادي، غادي تخرج لي حداها حيت ما كانش بي ار تو سامبلومون. دابا السؤال اللي كيطرح نفسه، اول حاجه كنت قلت لكم بان بعدا هذه كتخدم مع لي فورمولير. 90% مع لي فورمولير، بون يلا نقص شويه 80% مع لي فورمولير والشيء الاخر مع لي بون هاد لي ليان. هاد لي ليان شنو نقدروا لاش نقدروا نستعملوهم؟ غالبيه كنستعملوهم الا بغينا نونغيستريو شي حاجه، بغينا مثلا كندير واحد لو ليان ياك، واحد لو ليان فيه اندكس بوين ياك. حنا دابا في الاندكس بوين بي اش بي فيه واحد لا فاريابل دي تساوي ثرو مثلا. مزيان حتى دابا غادي نديرو في هذه مثلا اجوتي شي حاجه ولا سوبريمي شي حاجه. غادي يخرج لي هذاك لو ليان. دابا اون فوا غادي نكليكي في هذا لو ليان اوتوماتيكمون لادريس بون هنا خرجت لي واحد ليرور ما بون خرجت لي واحد يعطيني هذاك لو ليان اللي كتبتو انايا اللي هو لا فاريابل دي تساوي ثرو. الوغ في بي اش بي غادي ندير واحد لا كونديسيون اف لا فاريابل دي اللي كاينه في الجيت طبعا لانها في لادريس في اليو ار ال اف دي مثلا تساوي ثرو ياك. هنا غادي ندير شي حاجه، ندير ان كود. غادي يكون داك الكود سوا كي اجوتي سوا كي سوبريمي سوا اي حاجه. الا كانت تساوي ثرو غادي نديرو ايكون تاع سلام. هنا خرجت لي ليرور حيت راني داير ايكو لدي فاريابل كي نيكزيستو با حيت حيدتهم من ليا. فوالا خرجت لي هنا سلام. الا هاد ثرو حيدتها ديك سلام ما هاديش كتبان، ما غاديش تبان. الا درت شي حاجه من غير اوكي انا خرجت لي سلام. علاش؟ حيت هاد لو كونتوني سي دو تيب سترينغ. هاد لو كونتوني سي دو تيب سترينغ. الوغ الا درنا لا فيريفيكاسيون هكا سامبل هادي يفيريفي واش ان لا فاريابل المام كتساوي ثرو ولا. وحنا كنا ديجا قلنا في العالم لي فاريابل اي فاريابل اللي ما كتساويش انديفينايت او لا نول او لا او لا كتكون خاويه، يعني غير لا فاريابل كتكون المام ما كتساويش هاد الثلاثه ما كتكونش كتساوي زيرو بلوتو. الا ما كانتش كتساوي زيرو كتساوي اي حاجه من غير الصفر واخا تكون غير اللي كان كتساوي ثرو اوتوماتيكمون كتساوي ثرو. ولكن الا درنا ثرو بسترينغ ديك الساعه لا كتكون خصها تكون تساوي ثرو بسترينغز. كيف هاد السلامه تخرج لي تنكتب هنايا ثرو. وبيان سور هاد ثرو بون كتكون هي نورمالمون بحال الجيت والبوست عندها لي ريسك بزاف في السيكوريتي او نيفو سيكوريتي. مثلا يجي اي بيرات ولا هاكر يقدر يقمر على هاد لي فاريابل بحال هكا. مثلا انا كندير واحد لا فاريابل اللي كدير شي حاجه اللي هي سيكريت مثلا وغادي نوتيليزي مثلا دي تساوي ثرو. الا جا واحد البيرات يعني ايماجينا هو ماشي ايماجينو انما يعني يقدر يخمن بان هذيك الدي تساوي ثرو يقدر يطيح في هذاك لو كود ديالي مثلا. بون نيفو سيكوريتي بعدا ما كنستعملوش جيت غالبيه، ما كنستعملوش جيت، غادي نستعملو بوست غادي نشوفوها ابري. دابا خليونا كونسونطري سور ثرو ياك سور جيت باردون. فوالا دونك جيسبر انكم فهمتوا حتى لدابا. لحد الان شفنا لو فونكسيونمون تاع جيت في لي ليان.
دابا غادي نشوفوا لو فونكسيونمون تاع get في لي فورمولير. يا اول حاجه غادي ندير واحد الفورمولير مثلا فورم ياك فيه انبوت واحد انبوت. الانبوت اوتوماتيكمون غادي يكون دو تيب تكست تيب واحد الانبوت واحد اخر دو تيب سابميت ان بوطون باش نونفويي داكشي. وهنايا نزيد النيم. لاحظوا معايا مزيان هنا غادي نزيد النيم غادي نسميه نو. يلا غادي نزيد واحد اخر غادي نسميه برينو. نمشي نشوف دابا شنو عندي. فورمولا عادي مزيان. دابا غادي نركز على واحد الحاجه. هاد الفورم كيكون فيها واحد لاتريبي سميتو ميثود. فهاد الميثود يا اما كان سبيسيفي واش سي اون ميثود get اولا سي اون ميثود post. الوغ حنا دابا حنا سبيسيفيين مركزين على الجيت اللي نبداو بالجيت. الوغ الا مشيت هي باغ ديفو واخا الا ما درتش هذيك لاتريبيو ميثود باغ ديفو كتكون جيت. الا ما درنالوش حنايا ما عرفتش اش عطاني هكا قيلا عطيت على بون. هنا غادي نكتب مثلا جلال. هنا لو نو كونتاتيف هنا جلال ياك. ندير هكا اوتوماتيكمون. شوفوا شنو عطاني في لادغيساج في اليو ار ال. رجعهم لي على داك الشكل اللي تعرفنا عليه عاد دابا. دار لي لا فاريابل نو فيها لو كونتوني ستاتي اللي سميتي لا فاريابل برينو جلال. مزيان تا دابا. و هادوك لي فاريابل نتعامل بهم كيما بغيت ندير ايكون تاع لو نو ولا ليكون تاع كيما شفنا عاد دابا تاع لا فاريابل. مثلا غادي ندير هنا نو اوتوماتيكمون. فاش غادي ندير اكتواليزي غادي تخرج لي سميتي هنايا. مثلا غادي ندير كريم كتخرج لي اوتوماتيكمون كريم. سي بون سهله ماهله ماشي شي حاجه. دابا غير لاحظوا معايا الا درت مثلا بون هنا اونفويات لي فاريابل. شوفوا معايا المره الاولى فاش غادي نفتح لاباج بلا ما يكونوا هادوك لي فاريابل سبيسيفي في لو لين. دابا ما كان والو. اون فوا كندخل لهاد لاباج كيعطيني واحد ليرور كيقول لي undefined index. يعني هاد الاندكس اللي رانا باغي ندير له ايكو ما كاينش il n'existe pas. دونك فو ميو احسن حاجه كنديروها مع هاد لي سوا get سوا post كنديروهم في واحد لا فاريابل. مثلا فاريابل في تساوي شنو كتساوي واحد لا كونديسيون. جو بونس كنت ديجا درت لكم هاد لو تيب دي كونديسيون ياك. كنقولوا له شنو غادي تفيريفيري. كاين واحد لا فونكسيون سميتها is set هل موجود. السميه ديالها كتفرع على جوج كلمات is set كتكون ملاصقه. is set يعني الا جينا نترجموها للعربيه هي هل موجود. كنشوفوا كنقولوا له شوفنا هاد لا فونكسيون شنو كدير. كنديروا في وسطها واحد لو بارامتر. داك لو بارامتر جينيرالمون كيكون واحد لا فاريابل. جينيرالمون كنستعملوها مع هاد لي فاريابل سوا get سوا بوست. نقولوا شوفنا get هادي اللي فيها لا فاريابل نو ولا الاندكس نو. شوفنا واش كاينه موجوده ولا غير موجوده. الا كانت موجوده دير لي ثرو كانت غير موجوده دير لي فولس. سكيفي هنا في لا كونديسيون ديالي بلا ما نشقى ندير تساوي ثرو اوتوماتيكمون. الا كانت كتساوي ثرو هادي يطبق لي اللي كاين في الثرو. الا كانت فولس غادي يطبق لي اللي كاين في الفولس. الا كانت فولس غادي ندير هنايا سوا نيل سوا لا فاريابل اللي تكون تساوي نيل سوا اللي تكون تساوي فولس. الا كانت هاد لا فاريابل موجوده غادي تجيب لي لو كونتوني ديالها تحطوا لي هنايا. الا كانت موجوده لو كونتوني ديالها تجيبو تحطوا لي هنايا وتستوكيه باغ كونسيكون تستوكيه في لا فاريابل في. الا كانت هاد لا فاريابل غير موجوده هاد نول هي اللي تستوكيها لي في لا فاريابل في. اذا فاش غادي ندخل للسيت ديالي المره الاولى بلا ما يكونوا هذوك البارامتر ما غاديش تخرج لي هذيك ليرور. مفهوم. حتى كنصيفط لي زانفورماسيون وكيبانوا في اللين
عاد كيخرجوا لي حيت ما درتلهاش انا ايكو. انا دابا ندير ايكو ديالاش ماشي ديال هذيك كات، غادي ندير ايكو ديال في، نديرو ايكو ديال في. سكيف المره الاولى فاش غادي ندخل في غادي تكون تساوي نيل، ما عندها ما نيل، ما عندها ما تبان. الا درت شي حاجه غادي تبان لي ديك الحاجه اللي كتبتها مزيان. فوالا دونك تقريبا عموما هادشي اللي خصو يتعرف على جات. كتكون ان فورمولير اولا بلا ان فورمولير، ان ليان كيما شفنا كنديرو فيه دي فاريابل فيهم دي ان كونتوني، ستوكين ان كونتوني. الا كان داك لو فاريابل كيساوي ديك الحاجه اللي بغيناها حنايا كنفيريفيوها بلا كونديسيون اف، وكنديرو ديك العمليات اللي بغينا حنايا، سوا غادي تكون ناجوتيو شي حاجه في لا باز دوني، سوا بون غادي نكتشفوا هادشي ديال لا باز دوني ابخي نديرو شي حاجه. فوالا داكشي اللي تعلمناه. غير كان هاد لي فاريابل جيتو بوست كيما قلت لكم في النيفو سيكوريتي سون شي شويه ان بو دونجروز، سكي في عندهم دي فونكسيون اللي كيحميوهم شي شويه. مثلا بحال هاد لا فونكسيون html سبيشال كارز، هاد لا html سبيشال كارز كنستعملوها عاده مع هاد لي فاريابل جيت و بوست. مثلا دابا راني فيريفيت واش جيت اكزيست، سي il existe هاد غادي نابليكي عليها ديريكتومون هاد لا فونكسيون سي il existe، غادي تجيبها لي وتحطها وتابليكي عليها هاد لا فونكسيون. هاد لا فونكسيون شنو كدير؟ كتشوف لي واش كاين شي سكريبت، شي حاجه مالفيونت، شي حاجه اللي دونجوروز فهاد لا فاريابل، حيت يقدر يجي اي واحد انجيكتي هنايا شي سكريبت، يدير مثلا واحد السكريبت. بون الناس اللي عارفين جافا سكريبت يعرفوا شنو هادشي. مثلا ديريكتومون هنا دي انجيكتي شي سكريبت، وداك السكريبت غادي يكون كيبوانتي السيت ديالو ولا اللي كيدير شي عمليات لا اخلاقيه، سكيفي غادي يدمر لك السيت ديالك. وهاد HTML سبيشال كارز هي اللي كتحمي هاد لا فاريابل جيت، او لا كنستعملوها حتى مع لا فاريابل بوست. بون فوالا دونك فينالمون غير باغي ناكد باللي هنا في لي هاد لي بارامتر، هاد لي فاريابل نقدروا نديرو ان انفينيتي تاع لي فاريابل، يعني نقدروا نديرو 100 200 300 400 شحال ما بغيت، شحال ما محتاج انايا. داكوغ بحال جو بونس بحال هكا جوجل ولا كيبقاو يزيدو، كاين شي دي سيت اللي كيبقاو يزيدو هكا دي فاريابل يعني غير مخربقين، غير باش الناس ما يشوفوش هذوك الفاريابل المهمين. فوالا دابا نفوتو لي فاريابل بوست ما عندهمش علاقه مع اليو ار ال، كنستعملو غير جيت هي اللي مع اليو ار ال. تقريبا في لا ميثود سي لا ميم، حتى هي بوست كتكون عباره عن اري كنعيطوا ليها بنفس الشكل بوست، غير هذيك جات هذه تغير وتولي بوست. مثلا هي كتخدم قلنا غير مع لي فورمولير براتيكمون، هي اللي 100% مع لي فورمولير. هاد جيت غادي نرجعوها بوست، لا ميثود اللي غادي نخدمو بها في الفورمولير هي بوست. دابا لاحظوا معايا مزيان، خليونا دابا من هاد لا فاريابل هادي، لاحظوا معايا مزيان. دابا غادي ندير سميتي مثلا الكنيه والسميه، كندير فاليد. شنو وقع لاباج؟ شنو هو التغيير اللي وقع فيها؟ لا شيء، ما وقع والو. هي راه وقعت شي حاجه، لي فاريابل راهم صيفطوا، ولكن ما كانت حتى شي حاجه في لو كود بي اش بي ديالنا اللي ريكوبيراهم. بحال مثلا في في الجيت شكون اللي كيريكوبيراهم؟ اولا كيريكوبيراهم هي لادغيس كتبدل. ثانيا نقدر ريكوبيريوهم في البي اش بي، كنستوكيهم مثلا في لي فاريابل، هي في مثلا بحال دابا في ستوكينا فيها قبيلات جيت، ونقدروا نديروا بها ايكو، نقدروا نديروا بها اي حاجه. دابا كنديروا ريكوبيريو جيت بوست بنفس الطريقه، غير شنو هي ما ديش تبان لوتيليزاتور ما ديش يشوف والو. كنديروا بوست. دابا شنو سمينا هادي؟ نيم
بون قبيله ما عرفتش قلتها ولا ما قلتهاش. هاد النيم، هاد لو نو، هاد الحاجه اللي كنديروها في وسط لاتريبيو نيم راه هو اللي كيبان لي هنايا. ما عرفتش واش شرت لها ولا ما شرت لهاش، جو بونس با. هنا فاش درنا جيت كان عندنا نون و برينون. لاحظوا معايا مزيان دابا فاش غادي ندير انفوي بلوتو تم اكtualiser لا باج، فاش غادي ندير انفوي راه هذيك لاتريبيو، هاد لاتريبيو هذا نون، الحاجه اللي كنديروها هنايا راه هي اللي كتخرج عباره عن فاريابل هنايا نون برينون. الا زدت شي حاجه واحده اخرى راه هي اللي كتخرج تماك، وكنريكوبيريهم بالجيت نتاع بي اش بي. اما بوست هاد نو برينون سي لا ميم شوز، كنريكوبيري هاد ريكوبيري لا فاريابل لو كونتوني تاع هاد الانبوت اللي عنده النيم نون، ريكوبيريه ببوست نون. الانبوت الثاني اللي عنده النيم برينون كنريكوبيريه ببوست برينون. مفهوم الفرق بين جيت و بوست؟ ان جيت كتبان في لادغيس، بوست ما كتبانش في لادغيس. هاني دابا ريكوبيريتها غادي ندير لها مثلا ايكو ريكوبيريتها ستوكيتها في لا فاريابل في، وغادي ندير ايكو نتاع لا فاريابل في. دابا هي نورمالمون دابا شنو ريكوبيريت؟ انا ريكوبيريت برينون. لاحظوا معايا مزيان، درت لي كونتوني هنايا شنو غادي يوقع؟ قال لي ما معروفاش. درت هادي اللي هنايا راه لا علاقه، هاد لاغاغ اللي خرجت لي هنايا ديال هاد لا فاريابل بوست. قال لي هاد بوست ما كايناش، قال لي هاد بوست ما كايناش، فين هي؟ اني ريشارجيت لاباج قال لي هاد البوست ما كاين. نفس الشيء اللي وقع مع جيت. شنو قلنا كنفيريفيو واش از سيت، واش كاينه ولا ما كايناش، باش ما يعطينيش ديك ليرور. كنفيريفيو واش از سيت غير للاشاره. كاين شي وحدين كيديروا بون، كاين واحد العلامه في بي اش بي هي علامه اغوباس باش تيفيتي ليرور، بما ان هذه غير ايرور نوتيس دو تيب نوتيس، هي اقل درجه نتاع لي زيرور. يعني واخا كتكون ايرور وانما البي اش بي لوي ميم كيقدر يتجاوزها، كيعرف كيدير يحلها. هي واخا ايرور ولكن لاباج مارش بارفيتمون سي بون. وكاين اللي كيدير هاد العلامه تاع اروباس باش ايفيتي باش ما تخرجلوش هاد ليرور. مثلا ها حنا الا درناها هاد ليرور ما غاديش تخرج، وما كنصحش انا بهاد العلامه، ما كنصحش هاد العلامه الا درناها حتى اي حاجه وكتكون فيها ايرور ما غاديش يبان لي ديك ليرور. سكي بو اتر غراف، الا كانت واحد ليرور في الباج ديالي وانا ما عارفاش راه غراف. دونك انا ما كنصحش بديك العلامه، كنصح بانني ندير كونديسيون تحقق بان نشوف اودي واش هاد لا فاريابل بوست اكزيست او با. سي لا فاريابل اكزيست هادي ندير ال HTML، ندير لها ال HTML special cars باش تسيكوريزي ليا لا فاريابل. سي لو بوست هذاك لو بوست ديال الانبوت برينون نيكزيست با، هادي لا فاريابل تستوكي فيها نول. سي بون. سكي في اون فوا غادي ناكtualiser لا باج ما كان لا ايرور لا والو، و اون فوا غادي نكتب في لو فورمولير و نونفويي لو فورمولير هذاك اوكي هذاك لو ريزولتا. بون هنا كنت درت جيت قبيله باش نفهم لكم، غادي نرجعها دابا بوست. هذاك لو ريزولتا او لا فالور او لا لو كونتوني كنريكوبيريه بالبي اش بي ديالي وكيبان لي في لاباج. هادشي اللي درنا، ريكوبيرينا لا فاريابل بوست اللي عندها علاقه بالبرينون اللي هو الانبوت برينون، جبناه وستوكيناه هنايا في لا فاريابل مع بيان سور درنا لا كونديسيون اي تو وبينا هذيك لا فاريابل. سهله، ما هنا ما كانت حتى شي حاجه صعيبه في هذه، وجيسبر انكم تكونوا فهمتوا. بالنسبه لو فورمولير لوي ميم سي دي اتش تي ام ال، ما عندي ما نعقد فيه. نورمالمون في الاول كنت قلت بانكم خصكم تكونوا ديجا ميتريزيتو لاش تي ام ال. قلنا بان الفورمولير فيه لا تريبي ميثود اللي نقدروا تساوي سوا بوست سوا جيت. الا كانت كتساوي جيت غادي نخدموا بجيت، كانت كتساوي بوست غادي نخدموا بوست. لاحظوا معايا مزيان، لو فورمولير فيه واحد لا تريبي واحد اخر اللي سميتو اكسيون. هذا اكسيون الا ما درتوش لي فالور او لو كونتوني تاع هاد لي فاريابل ديالي. دابا
هاد لي زينبوت نعتبروهم في بي اش بي دي فاريابل. عندنا لا فاريابل نو لا فاريابل برينون على حساب واش بوست ولا جيت. الا كانت بوست سي لا فاريابل بوست اللي فيها لو نو، سي لا فاريابل ولا بلوتو سي لو طابلو بوست باسكو بوست ولا جيت سون دي طابلو. فهم؟ الا ما درناش هاد لاتريبيو اكسيون لي زانفورماسيون، هاد لي فاريابل سون انفويي في لا ميم باج، غادي تانفويو في هاد لا ميم باج في نفس لا باج نريكوبيريوهم. الا ديفينينا هاد اكسيون مثلا غادي ندير واحد الفيشي واحد اخر غادي نسميه جو سي با نسميه form.php. هاد form.php form.php شنو غادي ندير فيه؟ نحيد عليا هادشي كامل ندير فيه غير PHP غير PHP. دابا الا درت له في لاكسيون forum.php هاد لي فاريابل او لي زانفورماسيون اللي هادي اون فوا نكليكي على سبميت اون فوا نكليكي على انفويي او لا فاليدي les informations seront envoyées لهاد form.php. les informations اللي تصيفطوا form.php ce qui fait que الا خليت هاد لي فاريابل هنايا ما غادي يوقع والو. هاد الا ريكوبيريت هنا بوست ما غادي يوقع والو، حيت بوست حيت هاد لا باج index.php ما غاديش تعرف شنو هي بوست ديال برينون، ما غاديش تعرفها حيت ما غاديش تريكوبيريها. les informations seront envoyées لهاد form.php. autrement dit هاد لي زانفورماسيون هادو خصني نديرهم كوبيهم هنايا. غادي نمشي نخدم هادشي شنو غادي يوقع اون فوا غادي ندير السميه كنيتي وسميتي مثلا. اون فوا غادي نكليكي ديما ديك الا كنديرها كبيره ديما ديك الا ماجيسكول سبحان الله. اون فوا غادي نكليكي سيغ فاليدي. لاحظوا معايا مزيان هنا سورتو لاحظوا معايا هنايا في اليو ار ال في لادريس شنو غادي يوقع فاليدي كيمشي ينقز لا باج form.php وفيها كي ريكوبيري لي زانفورماسيون. مفهوم؟ شي حاجه سهله اللي ما فيهاش تعقيدات بزاف. هاد لي زانفورماسيون راه كتانفويو لهاد form.php الصلاه على النبي. و بيان سور سي لا ميم شوز بور get. حتى get الا درنا هنا get و انفويينا لي ودرنا لاكسيون درنا لها form.php لا ميم شوز. بون هنا خصني نرجع الى انفويينا زانفورماسيون فوالا كي انفوييهم الفورم.php و form.php كيزيد هذوك لي زاتريبيو ولا لي فاريابل. وكما قلت في الاول الا كانوا عندنا دي دوني كونفيدونسيال بحال لي مو دو باس مثلا من الاحسن تستعملوا بوست. ماشي عاد من الاحسن اوبليجي بصفه علينا نستعملوا بوست. لان تخيلوا معايا ان زعما شي واحد شخص جالس مع صاحبه في حدا البيسي وبغى يدخل السيت مثلا ديالنا ويدخل سميو المو دو باس ديالو. ايماجينيو اننا دايرين جيت اون فوا يدير سميو المو دو باس السميه ديالو تبان هنا والمو دو باس ديالو غادي يبان هنايا لي شي حاجه اللي ماشي لوجيك. دونك لو ما نستعملوا بوست و نريكوبيريو دوك لي دوني ونديرو بهم داكشي اللي بغينا. بون سينو يعني هادشي اللي كاين على بوست و جيت. بون ندير واحد لو ريزومي فيسا قلنا جيت كنستعملوها في لي ليان نقدروا نديروها بيدينا في لادريس نتاع اللين. نقدروا نديروا ان لين بلاش تي ام ال كيما شفنا اش غاف ايتو ان لين نديروا فيها جيت. و الا بغينا نديروا لو لين كنبديو بعلامه تاع استفهام علامه استفهام. الا درنا غير استفهام ودرنا هكا تساوي شي حاجه اند نزيدو بارامتر الثاني يساوي شي حاجه مثلا ونديرو هنا الحاجه مثلا سو كونيكتي. الا كتبناها بهذه الطريقه درنا ديريكتومون علامه الاستفهام بلا ما نكتبوا index.php ولا السميه ديال ديك لاباج .php. درنا ديريكتومون علامه الاستفهام ديريكتومون يخرج لي ليان فيه ديك لاباج مثلا هنا index.php يخرج لي ليان فيه فوالا. شوفوا لتحت هنايا عندي index.php علامه استفهام و لي بارامتر ديالي. get نستعملوها في لي ليان نستعملوها في لي فورمولير. اما بوست كنستعملوها في لي فورمولير سورتو بور لي دوني كونفيدونسيال بحال لو مو دو باس.
بون جيسبر انني نكون طرقت لكاع النقاط. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. حتى الحلقه الجايه ان شاء الله. مع السلامه.